السلام عليكم. دونك ليطاب الثانيه ان شاء الله اللي غادي نخدموا عليها في السيكونس الثانيه ديال ليكزيرسيس ديالنا هو كيفاش نقدروا نامبورتيو الفيشي ديالنا سينما 4 دي، يعني فيشي ولا داك لو تراس إليستراتور سينما 4 دي، وكيفاش نقدروا نعطيو لا فوليميتريك ديالو. هنا عندنا تقريبا دو ميثود، يعني حتى 3 ميثود. لا ميثود الاولى نقدروا مثلا نمشيو ديريكتومون للدوسي فين عندي الفيشي ديالي، اونغليسي ديريكتومون الفيشي اي اللي ديجا سجلت ولا اللي ديجا اكسبورتيت من الفوتوشوب، يعني درت ليه اكسبورتي الفورما اي، نقدر نجليسيه مباشره لسينما 4 دي. غير هنا واحد المساله، ماشي هي كنجي لسينما 4 دي وكنطلق، لا، حتى كيطلع اللوجيسيال ديال سينما 4 دي وكنجي ديك الساعه هنايا في الميليو ديال لاسين وكنطلق الفيشي ديالي. فوالا انا ديجا قال لي لحقاش ديجا كنت امبورتيتو، دونك غادي نقول هنايا وي. سينو غادي يعطيني ديريكتومون هاد الفونيتر ديال ليشيل. هنا في الفاكتور ديال الشيل عندي واحد، هنا سي ميو نرجعها بالسنتيمتر باش ما يتحطش الفيشي كبير بزاف، لحقاش دي فوا كتكون داك ليماج اللي انايا سجلت الريزوليسيون ديالها طالعه بزاف. الا مشيت مثلا حتى حولتها بالمتر ممكن تجي كبيره بزاف على لاسين وما نقدرش نشوف لو تراس ديالي. دونك كنقول ليه اوكي. فوالا غتلاحظوا معايا بلي لو تراس ديال الفيشي ديالي هو هذا. هنايا اوتوماتيكمون كيعطيني جروب في هاد لاباغ هادي اللي كنسميوها لاباغ دوبجي. الا كليكيت على بليس باش كنفتح الكونتوني ندير هاد الفيشي هذا، غادي نلقاه كيتكون من دو تراسي. كنسيليكسيوني الاولاني كيعطيني هو هاد السي هادي الصغيره اللي هنا بحال السي نورمالمون، ولا سي ان سيركل اللي ما كاملش، حيت دي فوا الفيشي يمكن مثلا تخاص يجيو فيه كيلكو بروبليم. داكشي علاش سوا كيخصني اميليوريه مزيان في لا كاليتي ديال الريزوليسيون ديالو في اللوجيسيال، يعني في فوتوشوب، سينو كيخصني نقلب على شي ايماج اللي الكاليتي ديالها مزيانه باش ما كنطيحش في هاد اللوكا هذا. سينو لو تخاص ان هنايا غادي يعطيني بحال تيقولوا حنا الفيشي كومبلي. مثلا هاد تخاص 21 عندي فيه هاد ليليمون ما كاملش، نقدر ايفيتي، نقدر نسيبريميه. فوالا اونسويت هنا كيبقى لي الجروب، يعني ما عنده حتى شي دور. نقدر مثلا هاد التخاصي ديالي نخرجو يبقى معزول بوحدو بلاص ما يكون جروبي بحال هكذا، نخرجو، يعني كنجي كنكليكي على هاد الجروب هذا وكندير عليه بوطون دغوا وكنمشي لي جروبي لي زوبجي صافي، ونسيبريمي داك الجروب باش كيبقى لي التخاص ديالي باين بوحدو. اونسويت يعني من بعد ما كنحولو لسينما 4 دي وكنقي داك لو تراس ديالي، يعني كنحيد منو هذوك لي تراس اللي هما زايدين، حيت دي فوا يقدروا يكونوا مثلا عندي بزاف ديال لي تراسي اللي هما جايين معاه ما عندهم حتى شي فائده، يعني هي زايدين. ساعه كنحاول نفلتري، انا كنحيد كاع هذوك لي تراس اللي هما زايدين كنسيبريميهم وكنخلي غير هما هاد يعني لي تراس اللي هما مهمين. اونسويت كنجيو لاباغ دو نوربس. هنا فما نشوف هاد الفليس الصغيور هنايا، هذا كيعني بلي هذاك الباليت راه فيها دي زوطخ اوتيل وحدين اخرين اللي يمكن ليا حتى ما نوظفهم. كنبقى مكليكي وكنختار هنايا اكستريزيون. فوالا اونسويت تنجي لهاد لو تراس 1 اللي بقى عندي كنجليسيه في الاكستريزيون حتى كتبان ليا لا فليش كتشوف لتحت، عاد كنطلق. فوالا غادي تلاحظوا معايا، عاد غادي نشوف معكم كيفاش نقدروا مثلا نصلحوا هذا المشكل ديال هذا لو سيركل اللي ما بقاش هنا. لاحظتوا معايا يعني ان فوا كنجليسيه كيعطيني لا فوليميتريك. هذه الطريقه الاولى. كاينه طريقه واحده اخرى اللي نقدر نعتمد عليها غير بالراكورسي كلافي. كنسيليكسيوني لو تراس ديالي وكنكليكي على الت، يعني وما كنحيدش يدي على الت، كنمشي ديريكتومون لي نوربز وكنشوازي لوتيل اللي غادي نابليكي. فوالا هذه من جهه. مساله اخرى غادي نعتمدوا عليها هي كيفاش نقدر نزيد مثلا في ليبيسور ديال هاد ليكستريزيون هذا. في هاد الحاله هادي كيولي عندي هنا ليكستريزيون هو اللي مسؤول على هاد لو تراس هذا. كنجي كنكليكي على ليكستريزيون كيعطيني لي بارامتر ديالو هنا في لاباغ داتريبي، يعني اي اوبجي كنكليكي عليه والا كيعطيني لي بارامتر ديالو في لاباغ داتريبي. هنا كنجيو الاوبجي، اوبجي هي اللي كيكونوا عندي فيها
لي بارامتر برينسيبال ديال داك ليفي. كنسيليكسيوني اوبسيون ولا ليفي ديال لوبجي، وكنلقى عندي هنايا موفمون. هاد الاولانيه هادي كتعني اكس، يعني موفمون اكس، سافو دير الموفمون غادي يمشي في لاكس اكس اللي بالاحمر، حطو معايا. دونك انا ما يصلحش ليا، غادي نخليها زيرو. وعندنا الثانيه كتمثل ليا ايكغيك، يعني الموفمون غادي يمشي في لاكس ايكغيك، نفس الشيء ما يصلحش ليا، ايكغيك هو لاكس اللي بالخضر. وعندنا هنايا موفمون زد، لاحظوا معايا باللي موفمون زد هو اللي يمكن ليا نخدم به. نقدر ندخل ديريكتومون لا فالور، نقدر مثلا نعطيه 50 سنتيم في ليبيسور ديالو. بغيت العكس كنقول ليه موان. فوالا.